السلام عليكم يا شباب، الله يسعد اوقاتكم يا رب. اليوم معي جهاز سامسونج A107F A10S. الجهاز اجاني فاصل لا يعمل. طبعا رح نرجيكم طريقة الفحص على أداة أمير تول، وبالطريقة التقليدية العادية كيف نحدد عطله. هلا أول شيء نحن أي جهاز بيجينا لازم نقوم بالفحص الطبيعي اللي هو قياس الممانعة على خط الفيبات، لنشوف انه الجهاز ما فيه شورت. جهاز تقريبا ممانعته طبيعية. بنقوم بعملية قياس لكونكتر الفي بات، نشوف انه الممانعة طبيعية. كيف نتأكد انه ما في تسريب قبل الضغط؟ بنجيب كابل الباور سبلاي الخاص بالجهاز، نوصله، نتجه على الباور سبلاي، بنشوف ان الجهاز ما في سحب، يعني ما في شورت قبل الضغط. طيب الخطوة الثانية بالنسبة للطريقة التقليدية انه ما في ضغط، بيضغطوا على الباور سبلاي ليشوفوا قيمة السحب قد كم. نضغط على نشوف قيمة السحب. هاي الطرق العادية بيكون فيها اي فني بالعمل. تقريبا السحب متردد ما بين ال 45، طبعا هو الباور سبلاي انا عندي 5 خانات، 45 90، وبيرجع بيعمل ريست 145. طبعا هذا العطل معروف ما بين الفنيين عرفا وليس علما انه ذاكرة او رام او فصل. نحن داتا مير تول بتأكد لك العطل مكانه وين بالضبط بطريقة محققة بنسبة 100%. هون نحن حناخد ايضا كمان في شغل تقليدي للجهاز اللي هو تستر اليو اس بي. احنا بنشوف تستر الشحن. وصلنا الجهاز على التستر، سحب معي فورا 1.3 امبير. طبعا ممكن حدا يقول لك هذا الجهاز شغال. كمان طريقة تقليدية لتحديد العطل غير دقيقة 100%، استئناسية، كلها طرق استئناسية، يعني ما لها طرق 100% لكشف العطل، استئناسية. وبتجي بعدها الفكرة انه فكوا تركيب الشائع، يعني انه الشائع الفني بفكوا بركب كل القطع وبيرجع بيشغل الجهاز ليشوف العطل وين. كلها طرق تقليدية، يعني شغالين الفنيين على نسبة انه في اعطال مصنعية، فكوا صبوا تركيب ركبنا، اشتغل ما اشتغل بيشوفوا بقى كاميرا حرارية، شورتات الى اخره. يعني كلها طرق تعتمد على مثل ما بيقولوا التجارب اكثر من الفهم العملي للدائرة. او سحبة الباور سبلاي يعتمدوا عليها كفهم منظومة عمل، كمان هذا شيء خاطئ انه انا اعتمد 100% على سحبة باور سبلاي. سحبة باور سبلاي مهمة كاستئناس للعطل وليس اعتماد كلي وكامل لتحديد العطل. طيب هلا اداة امير تول فيها ميزة انه انا اليوم لو لحمت خط التي اكس الخاص بالجهاز، يعني هي بحد ذاتها ميزة. اليوم نحن عم نقدم ميزة للفني، انه انا اليوم يعني ميزة حتى اللي ما عنده الاداة ممكن يستفاد منها. انه انت اليوم بمجرد توصيلك لخط اللي على البورد هو بيكون تي اكس، وصلناه على الار اكس على الاداة، نحن بمجرد وصلنا هذا الخط هو على البورد بيكون تي اكس، بالنسبة للأداة ار اكس. نحن بمجرد انه وصلناه ووضعنا اقطاب الملتيميتر، لاحظ، وضغطنا زر الباور. نحن هي ميزة عم نقدمها للفني. طبعا سامحوني انا عاكس الاقطاب عشانك طلعت ما بيأثر، هي فولتية سالبة ما بتأثر يعني لانه انا عاكس. بس طلع 1.8 يا شباب. يعني ليك انا اختصرت بهي العملية كتير من الامور. يعني انا اليوم بمجرد انه ما طلع عندي 1.8 على خط التي اكس، ما وراءه كله سليم. هي بحد ذاتها اللي عنده الاداة او ما عنده اداة بيستفاد منها.
انه انا اليوم بس طلع على خط تخاطب المعالج 1.8 ما وراءه كله سليم بنسبة 70 ل 80%. هاي ميزة من ميزات امير تول، فما بالك اذا نحن حللنا قيمة الفولتي طالع وقلنا لك العطل فين. فهون نحن وصلنا طلعنا ل 1.8، يعني جهاز نحن قادرين انه نوصل على اداة امير تول. طيب هلا بعد ما نحن شفنا وحددنا، رح نقوم بس بفك براغي البورد لنشوف اذا في اثار عمل مسبق على البورد. طبعا نحن فينا نشوف آثار شغل مسبق على البورد، على دائرة الشحن، الإضاءة. ممكن يكونوا مفكرين هذا العطل انه مثلا ضمن دائرة شحن، ما بعرف الفني السابق شو شاغل. نلاحظ المعالج والذاكرة لسه مو مشغول عليهم، يعني لسه الشيلد موجود، ما في آثار تسخين هون، بس في آثار قص. ممكن يكون جهاز متعرض لسوائل، ما بعرف يعني شو اللي صاير فيه. رح نوصل على الأداة لنحدد العطل بس. ولكن الظاهر على الباور سبلاي هو انه العطل ما بين الرام والذاكرة والمعالج، او فصل بفولتيات معينة. يعني الأداة اليوم هي عم تخرجنا عن نمطية السوق. يعني اليوم انا الفنيين كلياتهم بيعتمدوا اول ما يجيهم جهاز سحبت الباور سبلاي، تستر الشحن، يلا كله سليم، فك الطقم صب وركب، بعدها نبدأ نفحص. هذا الشيء يعني بيسبب هدر للوقت. فما بين انه الأداة عم تحدد لك عطلك بالضبط وين وروح اشتغل. هي هذا بس الفكرة الكاملة من أداة أمير تول. طبعا بالإضافة لتحديد أعطال من غير الذاكرة والمعالج، طبعا نحن شرحناها بفيديوهات سابقة، ولكن اليوم أنا حبيت شارككم الأعطال اللي عم تجيني بالمحل تباعا. كملوا معنا الشرح على واجهة الكمبيوتر. بالنسبة لجهاز سامسونج معالج ميديا تك، بنختار مود ميثود 1 وبنضغط على جنرال تيست، وهلا بنضغط على زر الباور بشكل مطول. هي الواجهة لحالها رح توجهك للوضع الصحيح. هي اختارت لك ميديا تك ميثود 2، وبعدين لازم تضغط موافق ترفع البطارية. وهلا نضغط رفع الصوت مع الباور مطولا. جهاز الاي 10 اس هذا الجهاز نحتاج رفع الصوت مع الباور مطولا، على عكس اجهزة سامسونج اللي بتجي خفض الصوت. هذا بيجي رفع الصوت مع الباور مطولا. طبعا هون نحن بنلاحظ انا استخدمت استخدام خاطئ. كيف يعني؟ لاحظوا بتستنج الميموري اعطاني رونج يوز. هذا الرونج يوز سببه اني رفعت ايدي عن زر الباور رفع الصوت بوقت قبل ما الجهاز يسحب بيانات من الجهاز. فهون برجع بعيد العملية وبضغط رفع الصوت مع الباور مطولا. طب هون حدا ممكن يسأل سؤال، طيب سامسونج رفع الصوت ولا خفض الصوت؟ نحن كاتبين بالتعليمات بتجرب اما مع خفض الصوت او رفع الصوت. طب كيف تقدر تتأكد انه عمليتك تمام؟ في رسالة الخاصة بالرونج يوز تروح من عندك وبيقرأ بيانات بشكل سليم الجهاز. مثل ما أننا شايفين مع بعض هون الأداة عملت لنا اختبار عام للجهاز، قامت بقراءة الفولتيات الباك والال دي او والفي بي اتش وبروتوكول اي سي الباور. وكان العطل عنا بالرام. طبعا الذاكرة سليمة، الرام فيها خلل. الرام بهذا الجهاز تجي مدمجة مع الذاكرة من نوع اي ام سي بي 221. هون نحن بنلاحظ كيف دستنا الفولتيات عن طريق الأداة الخاصة بالجهاز. هلا بنتجه لخانة جديدة ضفناها بالأداة اسمها ايرور ديتكشن، يعني فقط اكتشاف العطل. طبعا نحن بنرجع بنعيد الخطوات. رفع الصوت مع الباور بشكل مطول. طبعا نحن ضغطنا الباور وصل لمرحلة 4 كيلو، بنرفع ايدنا على الباور بنضل ضاغطين رفع الصوت هون مشان الجهاز ياخذ امر البوت بشكل كامل. وبنلاحظ انه النتيجة اللي رح تنعرض لنا هي نتيجة خلل بالرام مثل ما لاحظنا. ولكن هون بيجينا العطل بشكل منفصل مشان ما نضيع مع باقي التستات. هون بس بنجيب لك الخلل اللي بالجهاز. طبعا هون لو ما موجودة أداة امير تول، الفني بشكل عام لو هو عنده خبرة بالسوفت وير رح يتجه لأداة سي ام 2 ورح يقوم بعملية تيست للجهاز على السي ام 2. طبعا هون نحن فتحنا الأداة السي ام 2، ضايفين خيار بخانة السيرفيسز.
هو خيار هاردوير تيست ريبورت. طبعا تقرير السي ام 2 مو دقيق جدا مثل اداتنا، مثل ما رح نشوف. رح نوصل الجهاز، هو داخل بوضع البوت روم الجهاز طبعا، رح نوصله. قرأ عنا، وصل لمرحلة الذاكرة سليمة، شاف السي اي دي، وصل لمرحلة الرام. حتى هون قال لك انه الرام سليم، ولكن قال لك دي اي تو دي بوت تو دي اي مس ماتش. هي كل الفنيين بيعرفوا اما خلل بملف البريلودر او عيب برمجي. يعني السي ام 2 ما وضحت لي العيب، قالت لي الرام باس فوق، قالت لي الرام باس قالت لي الرام انه هي باس، بعدين قالت لي فيل تو دي اي، بينما اداه امير تول قالت العيب بالرام. وطبعا نحن عملنا الاعطال بالاداه على شكل ستيبات عمل، يقدر الفني يستفاد منها ويقدر يحل العطل بشكل سريع. وهذا كان عطلنا لهذا اليوم، جهاز A107F فاصل لا يعمل، تم تحديد عطله رام عن طريق أداة أمير تول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.